ديال l'algorithme، طلبوا ليهم يخدموا ب la structure هنا ديال ال ville. قال لهم يديكلاري واحد structure ville ويخدموا بها. Donc حنا obligé لينا نديرو هاد ال partie، واخا نتوما ما شفتوهاش نديروها وباش تعرفوها كيفاش نخدموا بها لا قدر الله وتحطات لكم. مفهوم؟ كتسمعوني؟ اه، كنسمعوك اه. مزيان. Donc شوفوا واش كيبان لكم دابا ال Word. كيبان لكم؟ Oui، كيبان. مزيان مزيان. Donc قلنا هاد les structures شنو هما. حنا ملي دخلنا ال partie ديال les tableaux، ملي شفنا ال chapitre ديال les tableaux، فشنو خدمناها؟ قلنا انني غادي نحتاجو واحد مجموعة من les variables. كنا خدمنا ب les notes، ياك؟ Les notes ديال les étudiants الا عقلتو، ياك؟ اييه. مزيان. وتما قلنا ان حنا محتاجين لواحد الطابلو باش نبقاو نستوكيو فيه دوك les valeurs ديال les notes اللي كندخلو، وفي نفس الوقت نبقاو عاقلين عليه. يعني داك la table ديالنا كيبقى عندنا، وقت ما بغينا نديرو شي traitement اخرى على داك la table كان عاقلين. مزيان. دابا تصوروا حنا بغينا الى جانب ديك la note ديال les étudiants بغينا السمية ديال كل étudiant والكنية ديالو، بغينا السمية والكنية و la note. Donc هنا شنو هو الحل بالنسبة لداكشي اللي شفنا؟ الحل هو اننا نستعملوا 3 ديال les tableaux. ها هما 3 ديال les tableaux. ناخذ واحد باش نستوكيو فيه les valeurs ديال les noms اللي عندنا، واحد بالنسبة les prénoms، وواحد بالنسبة les notes، ياك؟ اييه. دابا غيوليو عندنا 3 ديال les tableaux. اي traitement حنا بغينا نديروها خصنا ديما نبقاو نشوفو كل واحد فيهم. مثلا بغيتي تشوف اللي عنده ال moyenne supérieure اللي جايب la note مزيانه الاولاني فيهم، خصك تمشي تقلب عليها في la note في الطابلو ديال la note. وفي نفس الوقت الا بغيتي تافيشي السمية ديالو والكنية ديالو خصك تمشي عاوتاني تخدم على la table ديال les noms ولا table ديال prénoms. متفقين ياك؟ الا بغينا نرتبو دوك les notes كلهم، نرتبو التلامذ من اللي جاب اقل نقطة حتى لاكبر نقطة حتى لاعلى نقطة، خصنا ديك ال modification اللي كنديرو على داك la table ديال les notes هي نفسها نديروها على la table ديال les noms les prénoms. مفهوم؟ Oui. Donc هذا ماشي واحد ال solution اللي هو pratique بالنسبة لهاد ال programmation. Donc هنا تحط لينا واحد la notion جديد اللي هو les structures. شنو هما هاد les structures؟ بحال كتصاوب واحد ال type جديد، كتحط فيه les champs اللي انت باغي. مثلا في هاد الوضعية حنا اللي تكلمنا عليها ديال les notes les noms les prénoms، ما تحتاج انت تخدم بثلاثة ديال les tables. كتصاوب structure جديدة كتقول ان هاد ال structure غيكون فيها le nom وغيكون فيها ال prénom وغتكون فيها la note. مفهوم؟ Oui. مزيان. Donc هنا كنتكلموا انهم هما كيكونوا عندنا هادو des types complexes. Les types complexes اللي شفنا الاولاني هو داك ال table، ثاني حاجة هو هاد les structures. مفهوم؟ كيقول لك c'est le deuxième type complexe اللي عندنا في l'algorithme. الاولاني هو داك la table les tableaux، الثاني هو les structures. مفهوم؟ Oui. مزيان. دابا باش نصاوبو حنا هاد la structure، باش نديرو ليها définition، نديفينيو شنو كاين فيها، شنو هما les champs اللي عندها، شنو هو ال syntaxe اللي عندنا. ال syntaxe انك كدير type، كتكتب type، كتسمي la structure ديالك، كدير تساوي structure، ووسط هاد le corps كله ديالها كدير les attributs اللي عندها. مثلا دابا هادي يكون فيها le nom deux points type ديالو، prénom deux points type ديالو، et cetera. كاع les attributs انت اللي بغيتي يكون فيها. غير كملاحظه ان هاد les attributs اللي عندنا وسط هاد structure ممكن يكون type ديالهم simple. شنو كنقصدو ب type simple؟ هما les types اللي كنعرفو entier، réel، chaîne de caractères، booléen. او اللي يكون type complexe. شنو كنقصدو ب type complexe؟ انه يكون طابلو او اللي يكون واحد structure واحدة اخرى. مفهوم؟ Ouais. مزيان، نعاودو هادشي اللي قلنا بال schéma. Donc قلنا حنا الا بغينا نخدمو على les notes ديال les étudiants غنحتاجو واحد la table ديال les notes، وبغينا الا جاني بلا note بغينا السميه ديالو. كيبان لكم هادشي ياك؟ كيبان. والكنيه. مزيان. دابا تصوروا حنا خدامين غير على أربعة ديال les notes، حنا عندنا غير 4 ديال التلاميذ ياك؟ مزيان. دابا شنو قلنا؟ شنو هي الصعوبة اللي عندنا؟ شنو هو الإشكالية اللي عندنا إلا خدمنا ب les tables؟ أولا من ناحية les ressources كنديكلاريو بزاف les ressources عندنا في l'algorithme ديالنا. ثاني حاجة، أي حاجة درتي traitement اللي درتي على هاد la table، مثلا كيف ما قلنا درنا واحد الترتيب، رتبنا من الصغير للكبير، حتى هنا les noms les prénoms حتى هما خصنا نعاودو ليهم الترتيب باش ما يكونش هذاك la note اللي هنا تعطى لواحد السميه اللي déjà كانت عندك. مثلا نسمي واحد étudiant عنده حمزه ياك، زد ياك، واحد هذا بالنسبه les notes. بلاتي قلنا les notes واحد جايب 10، واحد جايب 9، واحد جايب 18، واحد جايب 4. بالنسبة للسمية ديالهم هذا نسميوه مثلا A، هذا B، هذا C، وهذا D ياك. الكنيات مثلا A A B B C C D D. هادو دابا les noms، وهادو les prénoms، وهادي les notes. متفقين ياك؟ Oui. دابا قلنا اي traitement درتيها على هنا على هاد la table ديال les notes، مثلا انت بغيتي اللي جاب اعلى نقطه كتقلب على اللي جاب اعلى نقطه هنا ياك، درناها كنبقى كندورو كنقلبوا على ال maximum، شفنا ديك ال boucle خدمناها ب pour ياك. Oui. دابا حنا لقينا هاد السيد 18 جاب 18، ولكن واش عرفنا سميتو ولا كنيتو؟ لا. خصنا كناخدو داك ال position اللي كاين، مثلا هو كاين 0 1 2 ياك. Donc انت باش تعرف سميتو خصك تمشي تقول nom n de 2 باش تعرف كنيتو. بغيتي ال prénom ديالو خصك تمشي دير p de 2. واش مفهوم؟ Oui. مزيان. الا بدلتي الترتيب، الا رتبتيهم هنا، بغيتي هاد 4 تكون هي الاولى، 9 10 18، اشنو خصك دير؟ واش خصك ترتب غير هاد les notes بوحدهم؟ الا رتبتي هاد les notes وجبتي 4 هي الاولى وخليتي حتى هاد les noms prénoms خصك تعاود ليهم الترتيب، حيت الا ما عاودتيش ليهم الترتيب ها يقول لك ان هاد السيد هاد A كان عنده 10، الا ما عاودتيش ليهم الترتيب ملي غتجيب هاد 4 لهنا اش اللي غيولي عندنا ان هاد السيد اللي سميتو A هو اللي جايب 4، ولكن هو راه كانت عنده la note ديالو 10. واش مفهوم؟ مفهوم. Donc شنو هو الحل؟ قلنا الحل اننا نصايبوا واحد type جديد، ها هو بحال هكا نعتبروه type structure. اشنو كاين في هاد la structure؟ عندنا le nom، عندنا le prénom، وعندنا la note. Donc هادي بحال ولات واحد ال type جديد عندنا، يعني اي واحد ديكلاريتيه بهاد ال structure جديده غيولي عنده la note، غيولي عنده le nom، غيولي عنده le prénom، تولي عنده la note. يعني انت الا بغيتيه يكفي انك تقول له سميت داك ال variable le note le nom ديالو، سميت داك ال variable prénom ديالو، سميت داك ال variable la note ديالو. مفهوم؟ Donc هادي structure جديده بحال صاوبنا واحد ال type جديد ما عندناش حنا. هما les types اللي عندنا هما شنو؟ هما entier، entier réel، réel، chaîne de caractères، booléen. Booléen. دابا هادو ما كيوفروش ليا هاد الامكانيه ديال انني نصاوب واحد. واحد l'ensemble، واحد l'entité فيها بزاف د الحوايج، فيها le nom، فيها ال prénom، فيها la note. هادو كيتسماو simples، ولكن هاد structure كتوفر لي هذيك الامكانيه. وهاد la structure هادي مالها؟ هادي كتكون نيت من هاد les types simples. دابا مثلا هاد la note كندير deux points وكنقول ال type ديالها le nom. هذا شنو هو le type ديالها؟ هو نيت chaîne de caractères. Le prénom، ال type ديالو chaîne de caractères. La note، ال type ديالها réel. مفهوم؟ Ouais. ممكن يكون وسط منها واحد la table. دابا هاد ال note ما بغيتش انا note وحده، بزاف ديال les notes، donc غادي يكون هو tableau ديال les réels. حاجة اخرى، ممكن يكون وسط منها structure وحده اخرى. مثلا تصاوب واحد structure وحده اخرى تسميها date. واش عندنا ال type date في l'algorithme؟ لا. Donc غادي نصاوبوا واحد structure جديدة نسميها date. شنو يكون فيها؟ يكون فيها l'année، le mois و ال jour. وهنا غادي نصاوب واحد ال variable جديد غنسميه مثلا date naissance. Date naissance شنو هو ال type ديالو؟ غيولي. واش يكون ال type ديالو entier او لا réel او لا chaîne او لا booléen؟ شنو هو ال type ديالو؟ Date. Date، مزيان. واش مفهوم؟ Ouais. Donc هاد dn date naissance بحال غادي تولي فيها l'année و le mois و ال jour. واش مفهوم؟ Ouais. مزيان. Donc نكمل. قلنا هذا هو ال syntaxe ديالنا، كنديرو type، السمية ديال structure تساوي structure، وسط منها كنديرو les attributs، deux points، type ديالهم، وكنديرو في الاخر fin structure. وقلنا ان هاد les types اللي كنديرو هنا اما يكون type simple او لا يكون type complexe، يعني واحد la table، tableau، او لا واحد structure واحدة اخرى. واش مفهوم؟ مزيان. مثلا exemple، عندنا واحد étudiant. هاد étudiant هي واحد la structure. اشنو عندها؟ عندها le nom، عندها ال prénom، عندها note. هاد ال type ديال le nom هو chaîne de caractères، type ديال prénom chaîne de caractères، type ديال note réel. مفهوم؟ واضح؟ وشوفوا ال syntaxe، كنديرو type، كنديرو السمية ديال structure اللي حنا باغيين تساوي structure، وهنا الوسط كنديرو les attributs وكنديرو fin structure. مثلا قلنا واحد la date، بغينا واحد la date، غنصاوبو واحد type جديد، غنديرو type date كتساوي structure فيها jour، le mois، l'année، وندير هنا fin structure. واش مفهوم؟ Ouais. مزيان. Donc هنا قلنا درنا غير déclaration، حنا درنا غير définition لهاد ال structure، لهاد ال type جديد. يلا دابا حنا غير زدناه، باقي ما ديكلاريناش شي variable يكون ال type ديالو هو هاد les structures. Donc كيفاش كدير باش ديكلاري واحد ال variable؟ كيف ما كنا كنديرو في ال déclaration العاديه، كتكتب variable وكدير السمية ديال ال variable، deux points، كدير السمية ديال structure، داك ال type جديد اللي صاوبتي كديرو. مثلا هاد étudiant غنجي غتولي عندي بحال كيعرفها l'algorithme، بحال ولات بحال entier، réel، chaîne، booléen، ولات معاهم. مفهوم؟ Ouais. واش واضح؟ Donc غادي نجي وغندير variable étudiant deux points étudiant. Donc هنا كنديكلاري واحد ال variable جديد، ال type ديالو هو هاد la structure ديال étudiant. مفهوم؟ مفهوم. مزيان. دابا الا بغيت واحد الطابلو ديال هاد les étudiants، ما بغيتش انا étudiant واحد، بغيت الطابلو ديالو، عاوتاني نفس ال syntaxe. اشنو كيتبدل؟ كيتبدل غير les types. عقلتو على ال syntaxe ديال الطابلو؟ كنديرو طابلو، السمية ديال الطابلو، بين قوسين la taille ديالو، جوج نقاط، ال type. هنا كنا كنديرو entier او لا réel، دابا غنديرو فيه étudiant، يعني غيولي عندي 20 ديال les étudiants في هاد الطابلو اللي سميتو étud. مفهوم؟ مفهوم. مزيان. دابا حنا ديكلارينا هاد ال variable ديالنا de type structure. دابا كيفاش ناكسيدي لهاد le nom ديالو او لا prénom او لا la note؟ باش ناكسي انا لهاد les champs هادو كندير point، كندير السمية ديال. ال variable point داك le champ point le nom او لا point prénom او لا point la note. واش مفهوم؟ مثلا دابا انا صاوبت واحد structure جديدة سميتها étudiant، ياك؟ عندها ال nom، prénom، date naissance، les notes، عفوا، طابلو ديال les notes، date naissance، ياك؟ Oui. الا بغيت نديكلاري واحد ال variable، غنجي في l'algorithme وندير variable donc شنو غادي ندير؟ غندير variable يبان لكم، ياك؟ كيبان. Étudiant واحد. هاد étudiant واحد شنو هو ال type ديالو؟ شنو هو ال type ديالو؟ واش entier؟ لا، chaîne de caractères. لا، ماشي chaîne de caractères. ال type ديالو هو هاد structure نسميوها ST étudiant، ET، ST étudiant. Donc هاد ST étudiant عندها le nom، ال prénom، les notes، واحد الطابلو ديال les notes، date naissance. Donc انا باش نديكلاري واحد ال variable شنو غادي ندير؟ سميتو ET واحد، ال type ديالو شنو؟ ST étudiant. ST ET، يعني structure étudiant. صافي، دابا درت ال déclaration. هذيك déclaration يعني ملي غادي نجي وندير début، الا بغيت دابا انا هاد l'étudiant هذا نعطيه واحد la valeur، نعطيه واحد le nom، شنو غادي ندير؟ غندير سميتو ET واحد point le nom وندير له l'affectation، مثلا حمزة. مفهوم؟ بغيت ال prénom ديالو غندير ET واحد point prénom، عاوتاني حمزة. واش مفهوم؟ Oui. الا بغيت les notes ديالو، هو سميت ال variable ET واحد، ولكن هذاك ال note هو واحد الطابلو، بغيت انا نموديفي غير الاول، le champ الاول، ال case الاولى في داك الطابلو، شنو خصني ندير؟ Int note de zéro، note de zéro reçoit شنو؟ مثلا 15. واش مفهوم؟ مفهوم. دابا دابا الا فهمت. بغيت ديال فهمتاش. ديال باش ما فهمتيش حمزه؟ فهمت هذيك ديال int de zéro. هاد int de zéro هي شنو؟ شوف، هاد int ال type ديالها شنو؟ Int ال type ديالها شنو؟ Réel. لا، ماشي réel. شوف، كاينه الاقواس، اش قلنا عليها؟ Tableau، tableau. Tableau، tableau. باش تاكسيدي، عقلتي على الحصة ديال les tableaux اللي درنا؟ واش عقلتي ولا نسيتي؟ نسيت، نسيت. اللي هو مزيان، تفرج، تفرج في الفيديو، راه مسجل عندك الفيديو، عاود تفرج فيه. كنقولوا باش ناكسيدو la tableau راه كنديروا بين قوسين الرقم ديال الخانه. دابا كيكون عندك واحد الطابلو داير بحال هكذا، هذا طابلو، هاد int هو طابلو. الا بغيتي هاد الخانة الاولى كدير الرقم ديالها zéro، donc int بين قوسين zéro. واش عاقل ولا ما عقلتي دابا؟ عقلت دابا، دابا عقلت. Donc كنقولوا ان هاد l'étudiant les notes ديالهم الخانة الاولى فيه غنحطوا فيها 15. بالنسبة ل date naissance شنو غنديروا؟ غنديروا étudiant واحد point dn، وهاد dn شنو؟ واحد la structure وحده اخرى، ياك؟ هاي شوفوا ال Dn، ال Dn حتى هي واحد structure de type date. Donc هاد ال Dn اشنو فيه؟ فيه l'année، فيه le mois، فيه ال jour. Donc باش نعاود ن accéder ليهم شنو كندير؟ كندير تاني point، حيتاش هاد Dn براسها structure. Donc غندير Dn point a reçoit مثلا 2000. مفهوم؟ Ouais, مفهوم. اه. مزيان. Donc هنا قلنا باش ن accéder يو لواحد le champ كنستعملو le point. وكنديرو بحال هكا كيف ما شفنا. هذا ال table ديال étudiant، الخانة رقم 1 point le nom غادي نعطيوها أحمد. مفهوم؟ واش واضح؟ واش مفهوم؟ Ouais. Donc نديرو هاد l'exercice هذا. قال لك définissez la structure stagiaire constituée des champs suivants. هاد la structure هادي ديال stagiaire، شنو هما les champs اللي فيها؟ فيها le nom، prénom، date naissance. وال type اللي عندنا le nom de type chaîne، prénom de type chaîne، و date naissance structure، هي اللي درنا ياك؟ اه. وهنا date naissance قال لك راه le champ date naissance est aussi une structure. قال لك راه date naissance براسها هي واحد la structure. شنو هما les champs ديالها؟ هما les jour، mois، année. هي نفسها اللي درنا هنا. هاي قلنا ان هاد structure étudiant عندها le nom، prénom، وزدنا حنا هاد les notes، وزدنا هاد Dn. Dn هو براسو واحد structure de type date عندها l'année، le mois، ال jour. واش مفهوم؟ مفهوم. قال لك ثاني écrivez ensuite l'algorithme qui permet de lire et après afficher le nom، prénom et date naissance d'un stagiaire. دابا انت كتعطي لداك stagiaire يدخل le nom، le prénom ولا date naissance، ومن بعد afficher هم. Donc كيفاش غادي نديرو ليها؟ دابا نكتبو l'algorithme كامله. دابا الا بغينا نكتبو l'algorithme كامله اشنو غادي نديرو؟ غنديرو algorithme ياك؟ Oui. مثلا gestion stagiaire ياك؟ اول حاجه كنديروها كن définir يو les types اللي عندنا، هادوك les structures كنصاوبوهم قبل ما ن déclarer les variables. Donc هنا كنبدا بهم. اش قلنا ال syntaxe هو شنو؟ كنديرو type نسميوه stagiaire ياك؟ Oui. Oui structure. وهنا كندير le champ. شنو هما les champs اللي عندي؟ هما nom، prénom، nom، prénom، type ديال le nom، type de ديال chaîne de caractères. Donc غندير chaîne. شنو عنده اخر؟ Prénom. Prénom. Chaîne de caractères. ولكن هنا شنو عندي؟ عنده date naissance. هاد date naissance ال type ديالها شنو؟ واحد structure de type date. ولكن واش انا عندي دوك ال type date؟ لا. Donc خصني قبل ما ن déclarer هاد stagiaire خصني نمشي ون déclarer هذاك ال date، حيتاش غادي نستعملو وسط ديك stagiaire. Donc غادي نجي تاني وندير type نسميه date deux points اولا تساوي structure. نجي لهنا شنو عندي؟ عندي l'année. شنو هو ال type ديال l'année؟ Entier. Entier. لا entier انا هو ما غاديش تكون عندك l'année فيها الفاصله. Le mois Entier. ديالو entier. Jour type ديالو entier. Entier. دابا هنا سالينا la structure، شنو كنديرو؟ كنديرو fin structure. شنو مفهوم؟ شوفوا ال déclaration كيفاش كتكون. ها ال syntaxe: type سميه ديال structure تساوي structure، كدير هنا les champs، اخر fin structure. دابا عندي هاد ال type date، غادي نمشيو نستعملو هنا، غادي ندير دي date. واش مفهوم؟ مفهوم. وهنا غادي ندير fin structure. مفهوم؟ واضح؟ دابا هنا ساليت les types complexes. هاد les structures هما باش كنسبق، هاد كنجي نديكلاري les variables. هاد دابا غادي نجي ونمشي ندير variable. هما les variables اللي غادي نحتاج. حنا بغينا واحد stagiaire، ياك؟ اه. Donc غنديرو واحد ال variable سميتو stagiaire STG واحد. ال type ديالو شنو؟ ST. شنو هو ال type ديالو؟ Stagiaire étudiant. واش عندنا stagiaire ولا عندنا étudiant؟ شوفوا حنا شنو كاتبين هنا في هاد l'algorithme هادي. Stagiaire. Stagiaire، donc ال type ديالو stagiaire. صافي، هادشي اللي غادي نحتاجو، ما غاديش نحتاجو شي حاجه اخرى. غنحتاجو date. علاش غنحتاجو date؟ حيت ما عندناش. ولكن شنو غادي نديرو بهاد la date؟ اه، c'est bon، c'est bon، صافي صافي. لا، راه كاينه طريقه، لا، راه كاينه طريقه تستعملي فيها la date. شنو هي هاد الطريقه؟ انك الا بغيتي تافيكتي لهاد date naissance، خصك تافيكتي ليه واحد شي حاجه de type date، ياك؟ Oui. عقلتو على l'affectation؟ قلنا l'affectation خص يكون داكشي اللي انت كتافيكتي وداكشي علاش كتافيكتي خصو يكون نفس ال type. Donc انت هنا في date naissance عندك type ديالو date، يعني ملي غتخدمي ب l'affectation خصك نيت تعطيه شي حاجه de type date. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه، مادام هو structure براسو، ممكن accéder les champs ديالو، و les champs ديالو de type entier. Donc غندير date naissance point l'année، date naissance point le mois، date naissance point le jour. واش مفهوم؟ اه، بحال كما كنا كنديرو في les tableaux. مزيان، واضح؟ Oui. مزيان. Donc حنا احتاجينا غير هاد stagiaire. غادي ندير début. دابا انا شنو غادي نبقى نقول ليه؟ نقول له عطيني السميه، عطيني الكنيه، عطيني date naissance، ياك؟ آه. Donc شنو ندير؟ Écrire votre nom، انا كنطلب له دابا يدخل السميه. فين غندخل هاد السميه؟ Lire شنو؟ Lire. شنو؟ Structure. سميت هاد ال structure؟ Lire nom. Variable. Lire ماشي nom. Nom، non، ماشي nom. نديرو واحد le champ، شنو كنديرو؟ اه، كنديرو structure point nom. Point nom. سميت structure؟ واش عندنا حنا ديكلارينا variable ولا لا؟ Stagiaire، stagiaire point nom. STG، STG واحد اللي عندنا، STG واحد point le nom. Donc هنا كيدخل داكشي اللي دخل l'utilisateur، كيحطو كيافيكتيه في ديك stagiaire point le nom. نفس الشيء غنقول له عاوتاني. نعم حمزه. انت ديك lire. دابا lire شنو كدير؟ Lire شنو كدير؟ تبقى تعطينا داك اللي يدخل هذيك القيمة. داكشي اللي دخل كنافيكتيو لداكشي اللي كاتبين حنا بين قوسين. وكان عندك هنا واحد ال variable سميتو nombre، وقلتي ليه donner un nombre. وقلتي لي هنا lire nombre، شنو كيوقع؟ شنو كيوقع؟ شنو كيوقع يا حمزة؟ تبقاي traiter لك المعلومات. ما عرفت كي نقولها لك، والله ما عرفت كي نقولها. داكشي اللي دخل l'utilisateur، داكشي اللي دخل كيتستوكا في داك ال variable. حتى هنا داكشي اللي غيعطينا، ديك السمية اللي غادي يعطينا فين غادي تدخل؟ غتدخل في ديك stagiaire، ولكن هاد stagiaire راها structure في اين champ بالضبط غادي تدخل. كتحدد لها هنا، كتقول لها راه غتدخل في le champ اللي سميتو nom، حيتاش دابا هاد stagiaire عنده le nom وال prénom و date naissance. Donc انت كتحدد لها، كتقول لها point le nom، يعني داكشي اللي دخل غيتستوكا في le champ اللي سميتو nom. فهمتي دابا؟ فهمتها. فهمتها. نفس الشيء غنقول له donnez votre prénom. هنا شنو غادي ندير؟ Lire STG واحد point prénom. Prénom. مفهوم؟ Oui. شنو بقى ثاني؟ بقات la date naissance. Écrire donnez votre date de naissance. مزيان. دابا ملي غادي ندير lire شنو خصني نحدد له؟ L'année. خصني نقول له l'année. Donc غادي ندير له واحد écrire ونقول له هنا، ندير هنا deux points وندير écrire année deux points، وندير دابا داكشي اللي غيدخل في l'année غندير له lire فاش؟ Date. ماشي date، انا باغي غير l'année. Date point année. Date naissance point année. مزيان. Donc STG واحد stagiaire واحد سميت ال variable point date naissance، date naissance point année. علاش؟ حيتاش هاد date naissance هو براسو واحد structure عندها l'année و le mois و le jour. واش مفهوم؟ Oui. نفس الشيء غادي نعاود بالنسبة le mois وبالنسبة لل jour. Donc غندير écrire mois، وهنا غادي نبدل غير l'année غنبدلها ب le mois، وهنا غنقول له écrire jour، وهنا غنقول له lire jour. مفهوم؟ مفهوم. دابا هو هنا عندي stagiaire، عندي المعلومات ديالو كلها، عندي le nom le prénom date naissance. دابا هذا غير stagiaire واحد، تصوروا وكان عندنا table ديال stagiaire، اشنو غادي نديرو؟ وكان عندنا بزاف ديال les stagiaires، شنو خصنا نديرو؟ طابلو. غنمشيو نديكلاري هنا طابلو. مزيان. Donc غادي ندير هنا طابلو ونسميه STG stagiaire، وندير الاقواس ونقول مثلا عندي 30 stagiaire. Donc هذا واحد ال tableau le type ديالو شنو؟ Type ديالو stagiaire، وشحال فيه؟ فيه 30 خانه. Donc انا باش نبقى نسول كل واحد خصني ندور واحد ال boucle. Donc شنو غادي ندير؟ غندير pour i مناش؟ من zéro. Donc هاد استعملت هاد i، خصني نمشي نديكلاري، ندير variable وندير i de type شنو؟ Type ديال i. Entier. Entier. Donc هنا غادي ندير pour من i اشنو؟ 30. 29، حيت ما غاديش توصل 30. Donc شنو غنبقى كندير؟ غنقول donnez votre nom. واش هنا غنبقى ندير stagiaire واحد STJ واحد؟ شنو غادي ندير؟ غادي نديرو STJ. STJ de i، حيتاش هي طابلو كتقول لي الخانه رقم i. I كيتبدل من 0 حتى ل 29. Donc بحال غتولي لنا STJ de 0، STJ de 1، 2 حتى ل 29. ونفس الشيء هنا غنبقى كنعاود بلاص STJ 1 كذلك هنا STJ de i. واش مفهوم؟ مفهوم. مفهوم حمزه؟ مفهوم. مزيان. شكون اللي مخدم notification يوقف الصوت ديال ال notification؟ صافي وقفتو. واش مفهوم؟ مفهوم. Donc دابا هذا ولا عندنا الطابلو ديال les stagiaires فيه 30 stagiaires. Donc دابا انا كندخل السميات ديالهم هنا والكنيه و date naissance. مفهوم؟ Oui. مزيان. مزيان. هنا كيقول لك on souhaite gérer les notes d'un étudiant. Pour cela, on va définir la structure étudiant dont le champ sont le nom, prénom, les notes, les moyennes. هنا ثاني كيعطونا واحد structure واحدة أخرى فيها les champs le nom, prénom, la note. La note type ديالو شنو؟ واحد tableau. Tableau فيه ثلاثة ديال les éléments وال moyenne de type réel. مفهوم؟ واش واضح؟ واضح. Donc هنا شنو غادي نديرو؟ غنديكلاريو، غنديرو ال définition ديال هاد ال structure. وهنا شنو كيقول لنا؟ Écrire l'algorithme qui permet de lire les informations d'un étudiant, le nom, prénom et note, de calculer sa moyenne. هنا كيفاش غادي نحسبوا ال moyenne؟ ال moyenne واش هو اللي كيعطي علينا؟ يكفي هو يعطينا les notes ديالو، يكفي انه يدخل les notes وحنا مباشرة غنحسبوا ال moyenne. كيفاش غنحسبوا ال moyenne؟ كنجمعو les notes وكنقسمو على ثلاثة، حيت عندنا ثلاثة ديال les notes. معامل. لا ما عندناش معاملات، عندنا غير les nombres ديال les éléments. ال nombre ديال les éléments هما ثلاثة. ولا ثلاثة. وقال لك في الاخر تافيشي هذا ال message تقول la moyenne de l'étudiant دينار يوسف est 12.45. Donc هنا انت شنو كتكتب؟ كتكتب له la moyenne de l'étudiant. هذا شنو؟ هذا كتجيبو من le nom. هاد يوسف كتجيبها من le prénom. هاد 12.45 منين كتجيبها؟ كتجيبها من ال moyenne. مفهوم؟ مفهوم. مزيان. Donc هنا الا بغينا نزيدوها في هادشي اللي خدمنا ب l'algorithme، الا بغينا نزيدو هذيك la note داك ال tableau moyenne، خصني نمشي لهنا لل stagiaire. وشنو ندير هنا؟ Le nom, prénom, date naissance. شنو خصني نزيد؟ نزيد واحد الطابلو ديال les notes، ياك؟ Donc شنو غادي ندير؟ Note، وغادي ندير القوس وندير مثلا راه عنده ثلاثة ديال les notes. هذا دابا tableau de type شنو؟ De type réel. ايضا شنو كنحتاج؟ كنحتاج واحد ال moyenne ديالو réel. مفهوم؟ واش واضح شنو درت هنا؟ زدت هنا هاد les champs ديال ال note وال moyenne. واضح؟ واضح. مزيان. غير نمشي دابا لل algorithme. ال début ديال ال algorithme، كان عندي واحد الطابلو ديال stagiaires فيه 30 واحد. مزيان. كنت كندور ال boucle، كندير من 0 حتى 29، كنبقى كنسول، كنقول له عطيني السميه، عطيني الكنيه، عطيني السميه، sens. اشنو خصني نزيد باقي نسولو؟ شنو خصني باقي نزيد نسولو؟ لا لا، سؤال. دابا حنا شنو زدنا في ديك la structure ديال stagiaire؟ زدنا la note. زدنا واحد الطابلو ديال les notes وال moyenne. دابا شنو خصنا نبقى نسولو؟ نبقى نسولو يدخل les notes ديالو. واش مفهوم؟ مفهوم. donc شنو خصنا نديرو؟ خصنا، نوال كتسمعيني؟ donc قلنا غادي ندورو واحد ال boucle باش نحسبو، نبقى نقول له دخل لي la note الاولى، دخل la note الثانيه، دخل la note الثالثه. donc غادي ندير واحد pour شنو؟ pour واحد j. مناش كيبدا هاد j؟ يبدا من zéro اشنو؟ ا جوج. donc هنا استعملت هاد j، خصني نطلع للفوق ونديكلاريه. donc غادي ندير j. اشنو قلناش من واحد حتى ثلاثة؟ حيتاش الطابلو كيبدا من zéro. دائما. دائما كيبدا من zéro. donc كنقول له pour j من zéro حتى لجوج، شنو كتبقى دير؟ قول له écrire شنو؟ donner note numéro شنو؟ numéro 1. numéro 1. باش غادي نعرفوا حنا واش راه عندنا j. donc غنقولوا j، ولكن الا درنا j غتافيشي لنا zéro. donc باش نحيدو داك ال zéro نزيدو واحد. بحال كنقول له الا كانت j zéro تقول لي واحد، كانت واحد غتقول له numéro جوج et cetera. مفهوم؟ مفهوم. هنا شنو غنبقى كندير؟ كندير lire شنو؟ lire داك stagiaire i point note de اش de j. هنا هاد la note هو واحد ال tableau de type réel فيه ثلاثة، وهاد stagiaire هو الطابلو ديال les stagiaires. donc كنقول له stj de i note de j. donc هو كيقرا ديك la note اللي كيدخل كيستوكيها في la case numéro j في la table ديال ال note. مفهوم؟ مفهوم. مزيان. وهنا fin pour pour. متفقين؟ ها هو كيقول له دخل لي la note الاولى، دخل la note الثانيه، دخل la note الثالثه. دابا حسبنا، عطانا les notes. ملي عطانا les notes حنا ممكن نحسبوا la moyenne ديالو. يكفي ان نديرو stj de i point moyenne يساوي شنو؟ reçoit شنو؟ reçoit stj de i point note 0 زائد، وغادي نجمع دوك الثلاثة كلهم. هذه الطريقة الأولى. كاينة طريقة أحسن، contrôle V contrôle V ثم على ثلاثة. donc هنا la note واحد، وهنا la note 2. شنو هي الطريقة الاخرى اللي عندنا؟ الطريقه، كتسمعني يا حمزه؟ اه، سمعت، اسمع. الطريقة الاخرى اللي عندنا، نبقاو نصاوبوا واحد ال variable de type réel نسميوه somme de type réel، ونبقى هاد la somme هنا قبل ما ندخل la boucle غندير هاد la somme reçoit zéro، وهنا وسط هاد ال pour هادي ملي بقى كيعطيني، اشنو غادي ندير؟ غنبقى كندير ديك ال somme كيتزاد somme somme reçoit. égal somme زائد 1. ماشي زائد 1 حمزه، somme زائد شنو؟ زائد ديك la note اللي كيدخل لينا هي هادي. اه واه. هي ST j de i point note de j. Donc هنا ملي كنحسبوها، يعني بلا ما نعاودو هادشي كله، ST j de i note 0 note 1 note 2، هادشي كله عندنا فين؟ عندنا في la somme. يكفي انني ندير ال somme مقسومة على 3، مفهوم؟ اه، مفهوم. وصافي، ساليت الخدمة ديالي. هنا غادي ندير fin pour ديال الاولانيه، ديال هادي اللي كدور من 0 حتى ل 29. واضح؟ اه، واضح. دابا انا هاد ال boucle الاولانية شنو درت فيها؟ درت فيها غير ال remplissage، غير كنعمر هادوك 30 stagiaires، كنبقى كنطلب لكل واحد السمية والكنية و date naissance و les notes اللي جاب، وكان affecter ال moyenne ديالو. دابا من بعد خصني ندير واحد l'affichage كما عطاونا في التمرين. ها انت شوف، عطاونا نقولوا la moyenne de l'étudiant كذا كذا et كذا كذا. Donc شنو غادي نديرو؟ غنديرو واحد ال boucle وحده اخرى، غنديرو pour de i مناش؟ Pour de i من 0 à 29. يعني يا حمزة؟ اه، كنسمعك، اه. هنا fin pour. Donc شنو غادي نديرو وسط هاد ال boucle؟ غنديرو l'affichage، غنديرو écrire، نقولو l'étudiant la moyenne de l'étudiant. فين غنجيبو السمية ديال l'étudiant؟ هذيك ST j i. ST j point le nom، وغادي ندير واحد l'espace وغادي نجيبو le prénom ديالو. منين غنجيبو ال prénom؟ ST j i de i point prénom. وغادي نديرو et دابا كنا ال moyenne ديال هاد le nom prénom et جوج نقاط، ونجيبو la moyenne ديالو. منين غنجيبو la moyenne؟ من ST j de i point moyenne. فين مشيتي؟ مشات لي connexion، انا صيفط لك واتساب ما شفتيش. لا، ما فتحتش واتساب. Donc حنا هنا راه زدنا واحد ال boucle، ها هي من pour j من 0 حتى ل2. شنو كدير؟ كتبقى كطلب la note لداك l'étudiant، كتقول ليه donner la note numéro j زائد 1. علاش كنزيدو هاد 1؟ باش ما يتافيشيناش لينا ال zéro. 0 زائد 1 تقول ليه note 1 note 2 note 3، ياك؟ مفهوم؟ Oui. وهنا كنبقاو كنديرو lire ST j de i note. هاد note هو طابلو، انا خانه بغينا حنا نعمرو فيه de j، هاد j هي 0 1 2. Donc حنا كنعمرو la table ديال les notes ديال stagiaire، انا stagiaire de i ديال داك l'indice اللي وصلنا ليه. Donc هنا راه عندنا جوج ديال les boucles، boucle الاولانية ديال i، boucle الثانية ديال j. هاد J خدامه على la table ديال les notes و I خدامه على la table ديال stagiaire. مفهوم؟ Oui. وهنا زدنا واحد ال variable سميناه somme. شنو كيدير لينا هاد ال somme؟ هو اللي غيبقى كل مرة كيزيد لينا la note اللي دخل l'étudiant، باش هنا نجو مباشرة نشوفو داك la somme مقسومة على 3، بلا ما نبقاوش نديرو la note رقم 0، la note 1، la note 3 ونجمعهم عاد نقسمو على 3. يعني هو مباشرة. OK. وكل مرة فهمت. قبل ما ندخلو لل boucle شنو خصنا نديرو؟ خصنا نردوه كيساوي 0. مفهوم؟ حيتاش كل étudiant خصك la somme ديالو بوحدو. اذا قبل ما تدخل انت تبقى تحسب les notes خصك تعاود ترد داك la somme كيساوي 0. مفهوم؟ Oui. مزيان. وهنا كنديرو l'affichage، درنا عاوتاني pour من i من 0 حتى ل 29، كنقولوا la moyenne de l'étudiant STG de i point le nom، وكنديرو espace STG de i point prénom et وهنا كنديرو ديالو. مفهوم؟ مفهوم. مفهوم. واضح حمزة؟ واضح. مزيان. Donc هادشي اللي كاين في les structures، راه هادشي اللي كاين فيهم. هانتوما شوفوا هذاك l'examen اللي وريت لكم في الاول، شوفوا واش غادي تفهموه ولا لا. دابا قال لك déclarer la structure ville. يلا قولي لي كيفاش غنديكلاري structure ville، شنو كاين في هاد ال ville؟ قال لك هنا comme il est indiqué dans le dossier 2، une ville a un nom، une population et appartient à un pays، chaîne de caractères. Donc شنو هما les champs اللي عندها؟ عندنا nom، population، pays. مزيان. Donc ندير le nom، population، pays. Donc عطيني ال syntaxe باش ندير déclaration او la définition ديال هاد ال structure. غادي نديرو type. اييه. Ville. اييه. Deux points structure. تساوي. تساوي structure. اييه. وغنديرو لتحت déclaration، غنديرو chaque كل واحد نديرو ليه ال type ديالو. اييه. يلا قولي لي. نديرو chaîne de caractères. Deux points. Deux points chaîne de caractères. غير chaîne. اه نكتبو غير chaîne بلا ما نكتبو chaîne de caractères، نكتبو غير chaîne في ال type. اييه. Population. Je pense entier. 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 Pays chaîne. مزيان. واضحة حمزة؟ ال syntaxe اللي ما فهمتوش. أنا نعاود نكتب. Donc هاد l'exemple باين ياك؟ هاد l'exemple اللي خدمناه. باين. مزيان. Donc ها انت شوف معايا déclaration، قلنا كنديرو type، سميت la structure سميتها ville، deux points structure، كتهبط وكدير les champs اللي عندها. شنو هما les champs؟ ال champ الاول le nom، type ديالو شنو؟ Type ديالو chaîne. Le champ الثاني population لو entier. علاش ماشي réel؟ عرفتي شنو هي population ولا لا؟ هذيك الساكنة. هكذاك الساكنة. نديرو réel. واضح؟ واضح. هنا من la structure ياك؟ Structure. دابا واضحة؟ Oui. دابا واضحة. مزيان مزيان ملي رديتي البال ديك réel. واضح؟ عليه نقطة. واش هاد النقطة سهلة؟ على النقطة إلا غلطتي في تما. إلا درتي réel ولا entier؟ آه. لا لا، ما غاديش يحاسبك على réel أو لا entier. مزيان؟ Oui. قال لك عاوتاني هنا déclarer un tableau de ville. يعني كيفاش نديكلاري واحد الطابلو ديال هاد structure ville؟ كنديرو tableau. طابلو. كنديرو nombre ديال les cases. قبل ال nombre شنو كنديرو؟ كنكتبو ville. كنكتبو سميتو مثلا سميتو ville pluriel ب s، ونديرو بين قوسين la taille ديالو وال type ديالو شنو هو؟ شنو هو ال type ديالو؟ واش entier؟ لا. chaîne. شنو؟ Chaîne de caractères. اشنو بغاو هما؟ دابا انت صاوبتي واحد ال structure de type ville، قال لك تصاوب ليا واحد الطابلو ديال les villes. نتوما صاوبتوا هاد structure ville الا ما غاديش تستعملوها، الا كنتو غتستعملوا chaîne de caractères علاش استعملتوا هاد la structure؟ لا صاوبتوها. Donc chaîne. Donc شنو؟ لا ville هو type ville. صوبتوا واحد type جديد سميتو ville. واش هاد ال type كاين في l'algorithme؟ كاين دابا، ما كاينش في l'algorithme، ولكن دابا حيت حنا قاديناه هكاك. دابا حنا قاديناه يعني ممكن نستعملوه. دابا صوبنا واحد ال tableau type ديالو ville، يعني فيه le nom population pays. مفهوم حمزة؟ لا ما فهمتش الصراحة كاع، ما فهمتش. يلا خدمنا تمرين فيه les stagiaires، هو يلا خدمنا type صوبنا. واش صوبنا دابا هنا؟ صوبنا واحد structure سميتها date، صوبنا واحد structure سميتها stagiaire واستعملناها هنا في هاد الطابلو. ها هي اشنا هي هادي؟ اشنا هي هادي؟ Structure. ال tableau ديال les structures، ال tableau ديال structure stagiaire. واه. واش مركزين معايا ولا لا؟ مركزين معاك والله، مركزين معاك. Donc قلنا هنا صوبنا هاد ال structure ville وهنا استعملناها باش نديكلاري واحد الطابلو. مفهوم؟ Oui. Donc هنا كيقول لك demander à l'utilisateur de remplir. دابا انت غادي تقول له بعدا هاد n، غطلب له شحال من n بعدا عنده، ياك؟ وهنا الطريقة الثانية انك انت تحددها، مثلا تحدد واحد العدد محدد، مثلا تقول مثلا 30 وتخدم على 30، ياك؟ ولكن شوفوا شنو قالوا لينا هنا. N doit être supérieur strictement à 0. Et ne peut pas dépasser la taille maximale du tableau، ياك؟ Ouais. شنو كيقصدوا هنا؟ انك الا كنتي انت خدام بهذيك 30 في هذاك الطابلو في ال déclaration اللي درنا، دابا حنا كتبنا ان سميت الطابلو ديالنا ville، ياك؟ Ville ب s يعني pluriel. جيتي انت درتي له 30، قلتي ان هاد la taille في الاول اعتبرتيها في ال déclaration هي 30، ياك؟ هي la taille maximale. مفهوم؟ ملي كتجي كتقول داك l'utilisateur انت شحال بغيتي من ville، خص ديك ال ville داك n اللي دخل لك خصو يكون كبر قطعا من الصفر وما يكونش فايت 30، حيتاش انت اصلا صاوبتي واحد la taille، واحد الطابلو اللي فيه غير 30 cases. ممكن يخدم هو على شي حاجة قل، ولكن شي حاجة اكثر ما يمكنش. Donc شنو كنديرو باش نبقاو كنطلبوا l'utilisateur واحد شي حاجه، نبقاو نحيطوه ما يخليهش يخرج حتى يدخل داكشي اللي حنا باغيين. شنو كنديرو؟ Tant que. Tant que مزيان. ولكن حنايا ما عرفتش شحال ديال les villes. قلنا حنا غادي نعطيه واحد la taille maximale في الاول. دابا هنا خليناها خاوية ياك، هنا خصك تجي وتقولي مثلا ال taille maximale هي 100 ياك. ملي غتبداي في l'algorithme، ملي غادي ديري ال début، هنا خصك تطلبي l'utilisateur تقول له شحال بعدا من ville انت باغي تخدم. انت مديكلاريا 100 ياك. خصو يعطيك واحد العدد قل من 100 وكبر من الصفر. شي حاجة فوق 100 ما يمكنش، حيت انت اصلا مصوبه واحد le tableau فيه 100. Donc شنو كنديرو؟ كنديرو tant que اولا كنديرو répéter jusqu'à. مفهوم؟ Donc شنو غادي نديرو؟ نديكلاريو بعدا واحد ال variable n type ديالو entier هو la taille ياك. شنو غنبقى نقول له؟ غندير بعدا ديك n نعطيها واحد la valeur ياك، نعطيها مثلا zéro. وشنو ندير؟ ندير tant que، غنقول tant que tant que شنو؟ Tant que هذيك n مالها؟ Supérieur strictement à zéro. لا حنا راه بغيناها ال condition ديالنا بغيناها تكون كبر قطعا من الصفر، ولكن مادام ال condition خصو يكون صحيح، donc خصنا نديرو العكس ديال ديك الشيء اللي حنا بغينا. Tant que شنو؟ Tant que n صغر من او تساوي zéro ou bien n اكبر قطعا من 100. الا كان هو صغر من او تساوي zéro بقى كدير هاد الشيء، الا كان كبر من 100 بقى كدير هاد الشيء. واش نسيتو على tant que حتى هي؟ لا عقلت عليها. Donc كتقول له مادام هو صغر من الصفر او لا هو كبر من 100 بقى كدير هاد الخدمة. شنو هاد الخدمة؟ غنبقى كنقول له écrire donner la taille tableau. وشنو غادي ندير؟ Lire شنو؟ Lire شنو؟ Tableau. Lire lire n. دابا راه n هي اللي كتبدل. اييه. Fin tant que. Donc ها انتم دابا انا علاش عطيت هاد n كتساوي zéro؟ عطيتها n كتساوي zéro باش تدخل في المرة الاولى في هاد tant que. Donc عطيتها كتساوي zéro غيلقاها ان هاد ال condition الاولاني محقق، غيقول ليه écrire donner la taille du tableau، غيقرا n. نفترضوا في الاول دخل له هو ناقص واحد، كيعاود يدخل كيقول له donner la taille du tableau lire n، عطاه شي حاجة كبر من 100 كيعاود يدخل حيتاش هاد ال condition الثاني محقق. مثلا 50، واش 50 محققة في هاد ال condition؟ Oui محققة. لا 50 عندي 50، واش 50 صغر من او تساوي صفر؟ صافي غادي يدوز ما غاديش يبقى يعاود، صافي غادي يخرج من هاد tant que. واش مفهوم؟ Oui ديما هاد الشيء هاد tant que او لا répéter، وكان بغينا نخدموها ب répéter شنو غادي نديرو؟ غنديرو répéter jusqu'à شنو؟ Jusqu'à n تكون supérieur à 0. مزيان. Ou n تكون inférieur à 100. Ou n inférieur ou égal à 100. صحيح هاد الشيء. فينا هو الجبر de Boole؟ فينا هو الجبر de Boole؟ الا خدمتي théorème de Morgan على هادي، او شنو غيكون فيها الا درتي النفي ديال هادي؟ وشنو غتعطيك فيها؟ I. غتعطيك I. راه كنديرو راه tant que ديما النفي ديالها في jusqu'à. دابا n صغر من او تساوي الصفر، شنو هو النفي ديالها؟ هو n اكبر قطعا من الصفر. n اكبر قطعا من الصفر، شنو هو النفي ديالها؟ هو n اصغر من او تساوي الصفر. و شنو هو النفي ديالها؟ et. واش واضح؟ oui. وغنبقى كندير هذا الشيء. مفهوم؟ سوا خدمتها ب tant que، سوا خدمتها ب répéter. واضح؟ oui. واضح. Donc هنا داكشي اللي كيقولوا لينا، كيقول لك demander à l'utilisateur de remplir le tableau par n. دابا واش حنا درنا ال remplissage؟ حنا يلا طلبنا ليه ديك n، يلا طلبنا ديك n. Donc شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو remplissage، خصنا ندورو واحد ال boucle ديال pour مناش. ولكن واش la réponse غنديرو 100؟ حنا باش عرفناها 100؟ وراه taille maximale، taille maximale انت اللي كتفترضيها. ولا كانت اكثر من 100؟ وراه taille maximale انت اللي كديريها، راه انت اللي programmeur، انت اللي محددها. دابا واش هو غادي يقول لك 100؟ واش قال لك هو؟ واش عطاك في التمرين شي taille maximale؟ عطاك هنا شي حاجه؟ واش عطاها لك؟ وكان جا هنا قال لك déclarer un tableau de villes avec une taille de 300 او لا de 70 او لا دي شي حاجه، ديك الساعه انت obligé ديري داك العدد. ولكن هنا هو كيقول لك ما عطاك حتى taille، غير ال condition هنا قال لك ne peut pas dépasser la taille maximale. Donc la taille maximale هي هذه اللي انت عاطياها هنا، حيتاش في ال déclaration obligé تحددي la taille اللي انت عاطي. هو الهدف ديالو انك تخدمي بهاد tant que او لا répéter، يشوف هاد الكود هذا داير فيه tant que او لا فيه répéter. واخا تكوني دايره هنا غير 30، واش هو غيحاسبك؟ لا. المهم انك كتبتي، عرفتي ديري tant que وعرفتي ديري répéter، عرفتي ديري وحده فيهم. مفهوم؟ oui. Donc شنو قال لنا؟ قال لنا دابا n حددناها، اشنو بقى؟ بقى ندور ال boucle pour من i égal zéro، اشنو حتى لاش؟ حتى 100. ماشي 100، راه دابا راه تبدلات ديك 100، ما بقاتش 100. حتى ال n. حتى ال n. حتى ال n. moins un. ملي كنا خدامين على ال stagiaire كان عندنا 30، مشينا حتى ل 29. هانتوما بحال ال groupe ديال ال deuxième année ديال البارح، واقيلا هاد راس العام صافي ارتاحيتو. دابا حنا يلاه طلبنا له ديك n، عطانا ديك n، ديك n درنا عليها ال condition تكون كبر من الصفر وصغر من او تساوي 100. اذا حنا ما غاديش نخدمو ب 100 حمزه، غير نخدمو بديك n اللي عطانا هو. حتى الا عطانا 100 راه صافي، المهم ان هاد n هي اللي فيها 100. Donc غادي ندور ال boucle من i égal 0 à n moins 1. علاش درنا ناقص واحد؟ يلا قلناها حمزه. شنو قلنا؟ وحشو مالك حمزه، واش معنا ولا ما معناش؟ لا معاكم والله حتى معاكم. دابا هنا شحال كان عندنا من stagiaire؟ شحال الطابلو شحال فيه؟ 30. علاش هنا درنا 29؟ ديما كتنقص واحد باش توصل la valeur اللي بغيتي. حيتاش كنبداو من zéro، حيتاش كنبداو من zéro. حسب حمزه، حسب من zéro، حسب من zéro حتى ل5، حسب من zéro حتى ل5. هي 4، هي 4. من zéro حتى ل5. هي 6. هي 6. شوف حسبتي من zéro حتى ل5، ولكن العدد اللي عندك هو 6، حيت انت بادي من ال zéro ما بديتيش من الواحد. وكان بديتي من الواحد غتلقاني 5، ولكن مادام بديتي من ال zéro لقيتي 6. Donc هنا غادي نحبسو غير في 29، حتى حنا كنبداو من zéro. واش مفهوم؟ مفهوم. Donc حنا كنبداو من zéro كنحبسو في n moins 1. شنو غنبقاو نقولو ليه؟ غنبقاو نقول ليه écrire, donner le nom ديال la ville, écrire, donner population, écrire, donner pays. ونبقى ندير lire. Lire في شنو؟ Lire. N. اش من n؟ شنو بغيت n؟ N راه déjà طلبتها له ودخلها ليا. دابا lire شنو؟ راه كندير remplissage ديال الطابلو. قول لي حتى هادي ما عرفتوهاش، ها هي خدمنا بها في stage. دابا غير فين كنتو معايا ملي كنا كنخدموا في stagiaire كنديروا STJ. قبل ما تمشي لك ياك كنتي ملي كنا كنديروا STJ de i point le nom، كنتي ولا ما كنتيش؟ كنا كنديروا STJ de i point prénom, STJ de i date naissance point année. وراه داك الشيء نفسه اللي هنا. حنا اش كنطلبوا ليه؟ كنطلبوا له le nom ديال la ville. Donc شنو غادي نديرو؟ غنديرو ville point nom. Ville ولكن اين ville؟ Ville de i. Ville de i point le nom. Nom. ونفس الشيء غنديروه ville de i point population, ville de i point pays. واش مفهوم؟ Oui. انا غادي نحيد هاد le nom وغندير علامه ديال استفهام. يعني غادي ديرو هنا écrire ودير lire ville de i point. على حسب انت شنو داير écrire. الا قلتي لي écrire donner le nom خصك دير lire ville de i point le nom. درتي écrire donner population دير lire ville de i point population. درتي écrire donner le pays غدير lire ville de i point pays. واضح؟ واضح. هذا ال remplissage عليه جوج نقاط، وداك ال condition اللي درنا ب tant que او لا ب répéter عليه نقطه، هي ثلاثه النقاط. واضح؟ واش هذا examen؟ وهذا examen ديال 2018. حتى صعيب شويه. ها هو 2018 examen de passage ديال 2018. ما صعيب والو. علاش صعيب؟ زعما طويل فيه الخدمه بزاف. وماشي فيه الخدمه غير حتى نتوما اول مره تسمعوا بال structure، اول حصه وصافي. ما راك داكشي كيتعاود. شوفوا ديك نفس الخدمه اللي درنا في stagiaire كنعاودو نديروها هنا. واش مفهوم؟ درنا دابا هاد ال question طبنا ليه n، دورنا درنا ليه ال boucle ودرنا واحد ال boucle ديال pour باش نعمرو. دابا شنو قال لك؟ قال لك afficher la population totale d'un pays dont le nom est donné par l'utilisateur. هنا شنو كيقول لك؟ كيقول لك انا غادي نعطيك واحد ال pays، انت شنو خصك دير؟ خصك تمشي تدور على دوك كاع les villes اللي عندك. ال ville اللي كانت كتنتمي لداك ال pays خصك شنو دير؟ تحسب ليا ال population totale. مثلا عندي انا 30 ديال les villes، 5 من المغرب، 5 من الجزائر، 10 من السعوديه، 15 من فرنسا، ياك؟ هو قال لك عطاك داك le nom ال pays les France، ياك؟ شنو خصك دير؟ خصك تمشي في كل ville، كتشوف كل ville، ال ville اللي كان ال pays ديالها هو شنو؟ هو فرانس. خصك تبقى كتحسب incrémenter ديك ال population totale باش في الاخر ت afficher ها. Oui. انا غنشرحها لكم هنا بال schéma. عندنا دابا هذا هو الطابل ديالنا، ياك؟ ها هو la table، ياك؟ قلت لكم ديك النهار تيبقاو كتخدموا على les tables راه فيهم الخدمه، ياك؟ Oui قلتيها. كتسمعوني؟ كنسمعو. واش كتسمعوني؟ كنسمعو. دابا كل خانه اشنو فيها؟ فيها واحد ال structure، ياك؟ اييه. هاد ال structure شنو فيها؟ هاد la structure شنو فيها؟ فيها le nom، فيها population، فيها ال pays، ياك؟ مزيان. كل خانه عندنا واحد structure ديال ال ville. هاد ال ville شنو فيها؟ فيها Le nom, فيها population, فيها ال pays. انا نكتبهم هنا. عندنا le nom, عندنا population سميها PP, وهنا ال pays. دابا هو شنو قال لك؟ قال لك كيعطيك واحد ال pays، يعني كيحدد لك ال pays اللي انت غادي تحسب ال population. انت شنو خصك دير؟ مثلا نسميوه هو pays choisi، pays choisi. انت شنو خصك دير؟ خصك تبقى كدوز خانه بخانه، تبقى كدور بحال هكا في هذاك الطابلو اللي عندك حتى الاخر. اشنو كتشوف؟ كتشوف داك ال pays الا كان هذا ال pays كيساوي هذاك ال pays اللي هو عاطيك، شنو خصك دير؟ عندك جوج احتمالات، يا اما يكون بحال بحال ولا يكون مختلف، يا اما يكون vrai ما يكون faux. كتقارن بين داك ال pays مع هذاك ال pays اللي عطاك. الا كان vrai شنو خصك دير؟ خصك تصاوب la somme في الاول، نسميو S في الاول، غادي تعطيه zéro. وقت ما لقيتي ان داك ال pays ديال ديك ال ville كيساوي داك ال pays اللي عطاك، خصك دير la somme reçoit شنو؟ reçoit داك ال somme القديم زائد شنو؟ زائد ديك ال population، ديك ال population ديال ديك المدينة اللي انت فيها، ديال ديك la case اللي انت فيها. واش مفهوم ولا لا؟ J'ai pas compris. مزيان. دابا قلنا هذا هو ال table ديالنا، ياك؟ اييه. كل خانه عندنا فيها واحد المدينة، المدينة كتميز بالسميه، population وال pays، ياك؟ دابا هو غيعطيك واحد ال pays، مثلا يقول لك حسب ليا ال population ديال المغرب. انت شنو خصك ديري؟ خصك دوري خانه بخانة، ياك؟ كل خانه كتشوفي ال pays ديال ديك المدينة. مثلا Rabat ال population مثلا ديالها هي 30,000، كتشوفي ال pays اللي كتنتمي ليه هو المغرب، ياك؟ خصك تقارني داك ال pays ديال هذيك الخانة مع ال pays اللي عطاك. عندنا جوج احتمالات، يا اما يكونوا كيتساواو يا اما كيختلفوا، ياك؟ Oui. الا كان vrai شنو خصنا نديرو؟ مادام حنا لقيناها كتنتمي لذاك البلد اللي عطانا مثلا المغرب، خصنا ديك ال population totale حنا غادي نصاوب واحد ال variable S في الاول كيساوي zéro. كل مرة داك la somme غنبقاو نديرو la somme القديم زائد ال population اللي حنا لقينا في هاد المدينة. فهمتي دابا؟ Oui. يلاه كيفاش غنكتبوا هاد الشيء بلا algorithme؟ غادي نديرو طابلو جديد ديالك؟ لا، علاش نديرو الطابلو جديد؟ راه عندنا طابل ايمن. انا وال غنديرو pour من i zéro zéro à moins un باش ندورو على la boucle، ياك؟ هادشي ندورو على الطابلو، ياك؟ هادشي اللي قلنا، ياك؟ اييه. قلنا قبل خصنا واحد ال variable سميتو ال somme نعطيوه zéro، ياك؟ هادشي قلنا حتى هو. واه. عندنا fin pour. قلنا كل مرة كنقارنو داك ال pays اللي عطانا هو مع ديك ال pays ديال ديك المدينة. Donc غنديرو si شنو؟ Si داك ville de i point pays. الا كان كيساوي شنو؟ كيساوي داك ال pays choisi. دابا هاد pays choisi خصنا نطلبو عليه، ياك؟ خصنا قبل نقول له مثلا écrire، نقول له choisir pour calculer la population totale. وغادي نديرو lire هاد ال variable اللي سميتو pays choisi. Donc حنا ديكلاريناه باقي، donc خصنا نمشيو ونديكلاريوه الفوق. غنمشي les variables ونزيد pays choisi de type شنو؟ De type chaîne. String. مزيان. Donc هنا كنقول له الا كانت ديك المدينة اللي انا فيها، ديك الخانة اللي انا فيها، ال pays ديالها كيساوي داك ال pays اللي بغى داك السيد، اشنو غادي ندير؟ غندير alors شنو؟ Alors داك la somme اللي كان عندي reçoit la somme القديم زائد ديك المدينة اللي انا فيها ville de i point population. واش مفهوم؟ اه. واش عندي الغرض انا الا كان faux ما غندير والو، غادي ندوز للخانه اللي جاية من بعد. واضح؟ Oui. صافي هنا ساليت fin pour، غنمشي نافيشي ليه نقول لها شحال لقيت. غندير écrire نقول له population totale pays ال pays عندي في ال pays choisi، في ال variable pays choisi غادي ندير est شحال est somme، راه عندي في ال variable ديال somme. واش واضح ولا لا؟ واضح. واضح. مزيان. Donc هنا راه افيشينا، عطانا هو السمية ديال ال pays اللي باغي، وحنا قلبنا على دوك المدن اللي كينتميو لديك ال pays اللي بغا، وحسبنا la somme، بقينا كنزيدو واحد la somme في ديك ال population ديال ديك المدينة. واضح؟ واضح. واضح. عليه 3 النقاط. شحال فيه؟ فيه boucle وحده ديال pour condition واحد ديال si. مفهوم؟ ولكن هنا قال لك صعيب شوية في الأول. لا راه ما صعيبش، راه نتوما ما كتخدموش. انا والو، راه خصكم تخدموا. راه قلتها لكم، قلت لكم ديك النهارين خدموا التمارين اللي كيكون فيهم les tableaux، راه كيكون فيهم traitement زايد شوية. مثلا هنا كيقول لك afficher la ville la plus peuplée اللي فيها بزاف العدد ديال السكان، اشنو خصك دير؟ وديما خدموا بهذه الطريقة، ديما خدموا واحد ال schéma باش تعرفوا راسكم بعدا شنو باغيين ديروا. مثلا دابا هذا السؤال قال لك نافيشيو ليه المدينة اللي plus peuplée، يعني اللي فيها بزاف ديال الناس. شنو عندي؟ عندي انا طابلو، ياك؟ هاد الطابلو قلنا فيه structure ديال ville، ياك؟ اييه. هاد ال ville شنو فيها؟ فيها le nom، فيها population، وفيها ال pays. انا علاش غنركز هنا؟ هما قال لك اللي فيها بزاف العدد ديال السكان، علاش غادي نديو باش نحسب le nom ديالها؟ نشوف le nom، غنشوف على حسب ال population. Oui. مفهوم؟ Donc انا غنبقى نشوف ال maximum فيه. باش نشوف ال maximum شنو خصني ندير؟ غنبقى نقول في الاول ان هاد الاولاني غنفترضوا باللي هو ال maximum. واش مفهوم؟ غنصاوب واحد ال variable سميتو max. في الاول غنجيب ليه ال population ديال هاد الخانة رقم 0، غنقول له نفترضوا بحال كنفترض، غنفترض باللي هي ال maximum، ياك؟ واش مفهوم؟ فهم. الا ما بغيتوش ديروا هاد الطريقة، افترضوا قولوا واش هو ال zéro، قولوا هو zéro. هانتوما. ما فهمت. انا غادي نفهمك بطريقة اخرى. دابا حنا كنقلبوا على ال maximum، ياك؟ اللي عندها ال population كبيرة، ياك؟ مزيان، غنقولوا ان عندنا واحد ال maximum كيساوي هو zéro، غنعطيوه la valeur zéro، وغنبقى كندور خانه بخانه، انا خانه هنا ونمشي نشوف الثانية ونبقى غادي بحال هكذا حتى الاخرانيه. اشنو كنبقى كندير؟ كنقارن هاد ال population هادي ديال هاد المدينة اللي انا فيها معاياش كنقارنها؟ مع المدينة واش الاخرى. كبر؟ لا، ماشي مع المدينة اخرى، واش كبر من داك من ال max؟ ال population ديال ال max. من داك ال max، ال variable max. عندي جوج احتمالات، يا اما vrai يا اما faux. الا كانت faux كيعني لينا ان داك ال max باقي هو اللي كبير. الا كانت vrai شنو كنعني؟ كنعني انا لقيت واحد ال max جديد. راه درنا هذيك النهار، تينا خدمنا هاد التمرين نيت على ال max، خدمناه ملي كنا كنقلبوا على اللي عنده la note كبيره، راه غير نتوما ما عقلتوش. دابا الا كان عندي هاد ال max لقيت واحد la valeur كبر منه، شنو خصني ندير؟ خصني نبدل هاد ال max، نقول هاد ال max راه ما بقاش صالحه ليا ديك القديمه، خصني نجيب له شنو؟ نجيب له هاد ال population اللي انا فيها، يعني هاد ال ville de i point population. باش تفهموا غنديروا واحد l'exemple. مثلا انا عندي فيه واحد، عندي هنا جوج، عندي هنا خمسة، ندير هنا جوج، هنا واحد، هنا سبعة، هنا ثلاثة. دابا أنا في الأول غنعتبر ال max شحال؟ شحال غنعتبرو؟ صفر. ماشي سبعة، أنا هو صفر. واحد. صفر. واحد. صفر. اشنو غادي ندير؟ غنبدا بالخانه الاولى. اشنو غنقول؟ غنقول واش جوج كبر من الصفر؟ Donc هي donc ال max. شنو غادي ندير؟ Donc ال max غنبدلو، هذاك ال max غنحيد ليه داك ال zéro وغادي نجيب ليه شحال؟ يولي فيه جوج. جوج. غنمشي للخانه الثانية، واش واحد كبر من جوج؟ لا. Donc ال max غيبقى جوج. Donc ال max غيبقى جوج. غندوز للخانه اللي جاية من بعدها، واش جوج كبر من جوج؟ لا، كتساوي جوج، donc غيبقى جوج. غادي ندوز هنا، واش خمسة كبر من جوج؟ Donc ال max هو donc شنو خمسة. غادي ندير؟ هاد ال max غنحيد ليه هذيك جوج اللي كانت فيه ونجيب ليه خمسة. جوج. Donc غادي ندوز للخانة اللي جاية من بعدها، واش واحد كبر من خمسة؟ Non، غتبقى خمسة. واش واحد؟ غادي ندوز لسبعة، واش سبعة كبر من خمسة؟ Donc هو ال max. Donc ال max غيولي فيه سبعة. ستة. وغادي ندوز للخانة الأخرانية، واش ثلاثة كبر من سبعة؟ لا. Donc لا. شنو؟ Donc ال max هو Donc ال max هو آخر قيمة ستوكات لينا في هاد ال variable ديال m، وراه نفس الشيء. نفس الشيء درت هنا ال max اعتبرته هو zéro او لا نعتبره هو واحد او لا نعتبره هو اللي كاين عندي في هاد الخانة. المهم انني ملي غنبقى كندير ال parcours على هاد الطابلو غنبقى كندير ال condition، الا لقيت شي واحد كبر منه راه المهم انني كنبدلو. واش مفهوم؟ Oui. ولكن هنا حنا شنو كنديرو؟ حنا كنشوفو غير اللي عندها ال max. شنو خصنا باقي؟ حنا قال لنا afficher السمية ديالها. سميه. ها هي السمية. Donc شنو غادي ندير؟ غنبقى كنصاوب، عندي جوج طرق عاوتاني. الطريقة الاولى ندير واحد السمية، واحد ال variable سميتو nom، ياك؟ كل مرة لقيت هذا كبير غندير ان داك le nom كيساوي شنو؟ شنو غادي نحط فيه؟ نحط فيه سميه ديال ديك المدينة. مثلا لقيت ان هذه هي ال max. هنا انا بقيت كندور كندور كندور، هنا لقيت هذاك ال max الاولاني. Donc le nom شنو غيكون فيه؟ غيكون فيه ville de i point le nom. مشيت بقيت غادي غادي، لقيت عاوتاني هاد الاخراني راه هو اللي max بصح، هو كبار من هذاك ال max الاولاني. اذا غيتبدل ليا ال max وفي نفس الوقت غتبدل le nom. واش مفهوم ولا لا؟ اه، مفهوم. اه. الطريقه الثانيه ندير واحد ال position، نقول فين كاينه ليا هاد المدينة اللي عندها اكبر عدد من السكان. غندير position، ال position غيبقى كيتبدل ليا وقت ما لقيت واحد ال max. Donc انا ال max لقيتو كبير، شنو خصني ندير؟ Pos شنو كتساوي؟ Reçoit شنو هو دابا ال position؟ مثلا كنا حنا في هنا، كنا في هاد الخانه، شنو هو الرقم ديال هاد الخانه؟ منين غنجيبوه؟ 4. ماشي 4 حمزة، راه ما كنخدموش على هذا، راه عندنا هنا النقاط، يعني ما عرفتيش انت شحال من خانة عندك هنا. Oui، نعم. هو شنو هو i؟ هو i، راه حنا كنبوكليو ب i، يعني i هو اللي كيروتورني لينا ال position اللي حنا فيها. اه واه. وملي غتخرج من la boucle شنو غادي دير؟ غتقول ان ديك اللي عندها عدد كبير من ال population هي شنو؟ هي ville de position point le nom. حيت ال position دابا انت عرفتي فين كاينه، يعني الرقم ديالها واش 0 ولا 1 او لا 10 او لا 20، على حساب هاد ال variable ديال position. دابا كيف ما قلنا جوج طرق، يا اما تخدم ب le nom وتبقى كتبدلو تحط فيه v de i، ville de i point le nom، اولا تخدم بال position وحتى تخرج من la boucle وتقول له المدينة اللي عندها بزاف ديال السكان هي ville de position point le nom. مفهوم؟ Oui. اه، مفهوم. واخا، بقاو قولوا لي واخا واخا. دابا غادي نصيفط لكم شي examen فيه structure وخدموه. واخا، دابا خصنا حنا غير مرحبا. نخدمو des exercices زعما.